بيبتدي الفيلم مع زوبا ملك الغابة اللي قاعد مع ابنه أليكس وعمال يلعبه عشان يخليه قوي. فبيلاقي ابنه عمال يهرج ومش عايز يركز في حاجة غير اللعب. فبيقوله انت طالع كده لمين؟ انت ما تعرفش ابوك كان ايه زمان؟ وبيطلع من وراه اسد تاني اسمه موكونجا وبيقوله انت ولا حاجة وماسك ملك الغابة ازاي؟ ده ظلم. المفروض انا ابقى ملك الغابة، انا اقوى منك واذكى منك كمان، ولو مش مصدق تعالى عاركني ونشوف مين اللي يستحقها. فبيقول زوبا لابنه انا عايزك تقعد تتفرج عليا وتشوف الواحد بيحارب ازاي بدل ما انت مقضيها هزار وكده. فبيروح زوبا يهجم على الاسد التاني ويقعد يضربه. ولما بينشغل زوبا بنشوف أليكس بيجري ورا حبل لحد ما يلاقيه عمال يسحب، فبيكمل جري وراه. ولما بيبص أليكس قدامه بيلاقوا صيادين فبياخدوه معاهم في صندوق. ولما يخلص زوبا معركته بيبص وراه فبيلاقي أليكس اختفى. فبيشوف عربية الصيادين بتجري فبيجري وراهم لحد ما يمسك في العربية، بس بيضربوا الصيادين عشان يقع على الارض. ولما بيحاول الصيادين ان هم يكملوا طريقهم بتميل بهم العربيه فبيقع الصندوق اللي فيه أليكس في الميه. ابوه مش بياخد باله وبيجري ورا العربيه مفكر ان ابنه فيها. يفضل الصندوق بأليكس ماشي في الميه فبيوصل بيه نيويورك. بيفتحوا الناس الصندوق فبيلاقوا اسد صغير وبتنتشر الاخبار في كل مكان. وبعدها بينضم أليكس للحيوانات اللي في حديقه الحيوان وبيفضلوا متضايقين منه وبيفضلوا يقولوا ده شكله جاي يستعرض علينا وخلاص. بيكبر أليكس وبيبقى هو النجم بتاع العرض وكله بيحبه. بعد كده بيهرب هو وكل الحيوانات فبيروحوا مدغشقر. بس بعدها بيهرب هو وكل الحيوانات فبيروحوا مدغشقر. وهناك بقى بعد ما بيخلصوا مغامراتهم بيودعوا كل اللي على الجزيره ويقولوا احنا قررنا نسافر ونكمل حياتنا في مكان تاني. فبيقول لهم الملك جلوريا انتوا مش هتتحركوا من هنا من غيري. وبيجهز طيارته وبيقول لشعبه انا هغيب شويه وبيقول لشعبه ما تقلقوش. بيطلع البطريق على الطياره وبيبداوا الرحله. بيقعد البطريق يقول للحيوانات يعملوا ايه لو الطياره اتقلبت لحد ما تطلع الطياره. وبيفضل أليكس واصحابه قاعدين يتفرجوا وهم مش مطمنين اللي بيحصل. وفي نص الرحله بيزهق منه وبيروح لجلوريا اللي بيلاقيه قاعد في الدرجه الاولى ومقضيها اكل وشرب. في الوقت ده بتعطل الطياره فبيقول للبطريق احنا مش عايزين حد يقلق احنا كده بنتقلب. ويفضل الكل مرعوب لحد ما بيسيطر بطريقة على الطيارة تاني ويبدأوا ينزلوا بيها على الأرض. بتفضل الطيارة ماشية شوية وتخبط في الشجر لحد ما بتبقى خردة. لما بتقع بيقولهم أليكس احنا وقعنا في غابة ومش عارفين احنا فين، لازم تصلحوا الطيارة بسرعة عشان نعرف نكمل الرحلة. وبيقول سكريبر قائد البطريق هو هيجمع كل القرود عشان يقدروا يصلحوا الطيارة بسرعة. لما بيسألوا أليكس هتاخدوا وقت قد ايه عشان تشغلوها تاني بيقولوا سكريبر ادينا من 6 ل9 شهور وهتبقى كل حاجة زي الفل. بينزل الحيوانات عشان يشوفوا نفسهم بقوا فين. وبيشوف أليكس عربية معدية فبيجري وراها. بينزل منها واحدة عجوزة وتفضل تضربه وتاخد العربية وتمشي. لما بيكمل ماشي مع أصحابه فبيبص لتحت فبيلاقي في حيوانات كتيرة بتجري وبيقول لهم بس كده انا عرفت احنا فين. احنا في نص افريقيا بس فين بالظبط انا معرفش ولا حد هيعرف. بيقول له مارتي احنا ممكن ننزل نشوف هما بيعملوا ايه عشان كلهم ينزلوا. بيقول لهم قالك سيبوني انا هتكلم عشان اعرف اتصرف معاه. بيفضل يشاور بايده ويفضل يقول لهم احنا كنا في رحله في مدغشقر بس الطياره وقعت بينا. فبيقولوا الحيوانات اللي متجمعين حواليه انا كده كده فاهمينك بس بتشاور ليه يعني. في نص الدوشه دي بيطلع الاسد اللي ماسك كل الحيوانات فبيقول في ايه الدوشه اللي انتوا عاملينها دي. لما بيشوف أليكس بيقوله انت مين وعايز مننا ايه. يفضل الاسد يقرب لحد ما تقول له مراته اصبر في حاجه عايزه اتاكد منها. وبتقول له أليكس وريني ايدك كده. فبتشوف ايده وبتشوف العلامه الغريبه اللي في ايده وبتقول له انت مننا وده ابوك زوبا. بيبقى زوبا مبسوط وبياخد ابنه بالحضن فبيقول لكل الحيوانات ان ابنه رجع تاني. وكمان بيقول له أليكس خلي بالك انا في نيويورك كنت ملك على الحيوانات دي كلها. بيروح مارت القطيع ويفضل يلعب معاهم وكل حيوان بيتجمع مع عيلته والدنيا ماشيه معاهم زي الفل لحد ما يشوف منكونجا الوضع ده ويقول بس كده انا كنت مستني أليكس يرجع واستخدمه عشان اضيع العرش من زوبا. بيروح منكونجا بقى يقول لزوبا انا مش عايزه ابوظ عليك اللحظه دي بس انت ابنك مش هينفع يخش في القطيع عشان لسه ما عداش في التحدي بتاعنا. فبيقول له زوبا هيعمل التحدي بكره ايه يعني ده بيقول لك كان ملك نيويورك ايه يعني المشكله. في الوقت ده بيكون سكريبر عامل خطه عشان يعرف يصلح الطياره تاني وبيطلع على الطريق يعمل نفسه اتخبط من العربيه. ولما بينزل اللي فيها يساعدهم بينطوا بقى يسحبوا في العربيات عشان يخطفوها ويطلعوا يجروا بيها. بينزل كل الناس من العربيه مش عارفين يعملوا ايه لحد ما تقول لهم الست العجوزه انتوا لازم تيجوا معايا احنا هنعرف ننقذ نفسنا ازاي. نرجع تاني بقى لأليكس اللي بيرجع مع ابوه وامه عشان يدخلوه بيته القديم ويفضل يتفرج على النقوش على الحيطه وبيقول لابوه انا عايزك ترفع راسي في التحدي بتاع بكره. فبيقول له أليكس عيب عليك انا طول عمري شغال في قصه العروض دي وهكسب. أليكس مفكر ان العروض دي عباره عن نقص وكده بس ما يعرفش اللي فيه. تاني يوم بقى بيقعد سكريبر مع القرود فبيقول لهم لازم نشد شويه في الشغل عشان نقدر نخلص اللي ورانا ونقدر نصلح الطياره.
لما بيصحى أليكس بيقعد يسخن فبيروح له مكونجا وبيقول له انت لو عايز تكسب التحدي انصحك تختار تيتسي، ده زبون يعني ايه هتكسبه من غير مجهود. فبيوصل أليكس للحلبة وبيفضل يرقص وبيقول لابوه اختار انت عايز تلاعب مين. قال انا عايز العب تيتسي. فبيطلع تيتسي ده اسد عملاق، فبيقول له انت ملقتش غيري تعالى بقى يلا، وبداوا التحدي. بيفضل أليكس يرقص وهو مش فاهم الموضوع، فبيقول له انت بترقص ليه، ده تحدي المفروض تضربه مش ترقص له. وبيفضل مكونجي واقف مبسوط وهو بيقول ده كده حلو قوي، انا الخطه بتاعتي شكلها هتنجح. ففي نص رأس أليكس بيضربه تيتسي ضربه بالطياره بعيد، وبينزل مكونجي يقول لا انا مش مصدق عينيا، دلوقتي القوانين بتقول ان الملك بتاعنا لازم ينفي اللي خسر، وغير كده ما يبقاش ملك وما تفرقش بقى اللي خسر ده يقرب له ايه. بيفضل واقف زوبا مش عارف يعمل ايه، وبيفضل يقول انا مش هنفي ابني بعد ما جالي بعد العمر ده كله. فبيسيب العصايه وبياخدها مكونجا وبيقول انا دلوقتي ملك الغابه وحد ليه شوق في حاجه، وبما ان انا الملك اول قرار هاخده هو هنفي أليكس وهحط على راسه القبعه دي عشان يفضل فاكر انه خذل عيلته كلها. وبيروح زوبا لمراته وبيقول لابنه انت مش قلت لنا ان انك ملك الغابه، امال اللي حصل ده؟ فبيقول له أليكس انا كنت ملك السيرك في نيويورك. فبيفهم بابا كل حاجه، بيقول له انت عار علينا وعلى الاسود كلها ومش عايزه اشوفك هنا تاني. وبيمشي أليكس وهو زعلان من اللي حصل. بيكون إيمان في الوقت ده شغال دكتور في الغابة عشان خبرته فيها، وبيفضل يعمل عمليات للحيوانات وبيقول لهم ما تخافوش محدش فيكم هيموت النهارده، لحد ما يقول للمساعدين بتوعه خلي بالك انت في حلقه بني غريبه على جلدك، واخر واحد كان عنده الحلقه دي مات قبلها بكام يوم. فبيخاف على نفسه مبيعرفش يعمل ايه. بيرجع أليكس يقعد مع اصحابه وهو زعلان من اللي حصل، لحد ما تقول له جلور انها مبسوطه عشان قابلت فرس نهر بيحبها وشكله عازمها النهارده على ميعاد. ولما بيسمع من مين الكلام ده بيزعل عشان هو كان طول عمره بيكراش عليها بس خايف يقول لها قبل ما يزعل ويمشي. فبيوصل مارت اللي بيقول لأليكس ان في مصيبه اللي شبه كل الحمير الوحشه دي ومحدش عارف يفرق بينه وبينهم. فبيتضايق منه أليكس ويقول له اما اشوف انا مشكلتي الاول ابقى اشوف الكلام الفاضي اللي انت جاي تقوله ده. فبيزعل مارت ويمشي، وبيكون الملك زولوريان ماشي عمال يتمشى وبيلاقي من قاعد متضايق، فبيقول له مالك عامل في نفسك كده ليه؟ فبيعرف قصه جولوريا، فبيقول له انت مش كده قدامك كام يوم وهتموت، تبقى خلاص بقى جمد قلبك وروح قول لها اللي بيحصل وقول لها ان انت بتحبها. وبيروح من فعلا يقول لها، فبيلاقيهم مع بعض وبيقول لصاحبها انا لو مكانك هخلي بالي منها واعملها كل اللي هي عايزاه فهي تستاهل. وبيسيبهم ويمشي. يرجع أليكس القطيع فبيلاقي البحيره اللي كانوا بيشربوا منها جفت ومفيش اي طريق للميه. بيقول لهم مكونش عادي احنا هنحارب بعض على الميه، ايه اللي هيحصل يعني؟ فبيقول لهم أليكس انا هساعدكم وهجيب خط ميه لحد هنا. بيفضل مكونجي يتريق عليه وبيقول له هتعمل كده ازاي بقى، هترقص رقصه المطر؟ يمشي أليكس عشان يروح لقطيع الحمير الوحشيه. فبيقول لهم انا عارف ان مارتي وسطكم ولسه زعلان مني بس انا جاي عشان اعتذر له واقول له ان كنت صاحب وحش، بس انا محتاجه يجي معايا عشان نحل ازمه الميه اللي هتقتل كل الحيوانات اللي في الغابه. فبيلف مارتي وبيقول له انا مسامحك وبيمشي معاه عشان يشوفوا حل. يفضل مارتي يقول له خلي بالك احنا لو طلعنا بره المحميه دي اي حد هيقابلنا هيبقى عايز يصطادنا، وساعتها لا انا ولا انت هنقدر نعمل حاجه. تكون كل الحيوانات بتحفر في الارض عشان الميه بس كل اللي بيلاقوه ذهب ومجوهرات. توصل بعد كده يوصل جولوريا ويقول له انا عارف مشكله الميه دي حلها ايه، شايفين البركان اللي هناك ده احنا لازم نقدم له قربان وبعد كده هترجع الميه تاني وهيرضى علينا. فبيسالوا الحيوانات الخطه دي نسبه نجاح قد ايه، فبيقول لهم 50% عشان كله يفضل يحتفل. فبيقول له جولوريا هو اللي هينقذنا. فبيقول لهم جولوريا احنا ما دام اتفقنا على خطه محتاجين حد يتبرع ويرمي نفسه في النهر عشان هو يبقى اول قربان. فكله بيخاف الا بالمان اللي فاكر نفسه ان هو هيموت بعد كام يوم. فما بتسمعوا جولوريا ايه الجنان اللي انت عايز تعمله ده، ما ينفعش تعمل كده. بيقول لها انا كده هموت ولو في فرصه ولو صغيره التضحيه دي هتجيب لك ميه انا هعملها عشان انا بحبك. فبيشيلوا الحيوانات عشان يرموه. بيكون زوبا قاعد لوحده زعلان هو اللي حصل له هو وابنه. فبيوصل له مكونجا فبيقولوا في كارثه والميه خلصت، تخيل ابنك طلع بره المحميه وكده هيموت نفسه. فبيترعب زوبا وبيروح يدور على ابنه. فبيكون مكونجا مبسوط عشان كده خلص منهم هما الاثنين. بيفضل أليكس ومارتي ماشيين في الغابه فبيقول أليكس انا سامع صوت الميه وبيروح عليه فبيلاقوا صيادين قاعدين ورا. فبيخافوا بيقول لمارتي هنعمل ايه دلوقتي. فبيسمع الصيادين بيتكلموا فبيجروا ورا الاثنين لحد ما يصطادوا أليكس. فبيقول لمارتي اهرب بسرعه وقول لباقي اصحابنا ان في ورطه واتمسكت. فبيجري مارتي وبيهرب منهم. مريمان بقى واقف في حافة البركان وبيشوف النهر فبيخاف. فبيسمع باقي الزرافات بتقول الحلقة اللي عليه دي طلعت حاجة عادية ومش هيموت ولا حاجة. فبتدخل جولوريا تجري عليه وتقول له ما تعملش كده في نفسك. بتتكسر الصخرة اللي واقف عليها مريمان وبتمسكه جولوريا في اخر لحظة. وبيوصل في اللحظة دي مارتي وبيقول لهم بسرعة لازم ننقذ أليكس عشان الصيادين مسكوه. وبيروح مع اصحابه فبيقولوا احنا حلنا الوحيد ان الطيارة تشتغل. وبعد ما بيتفاوضوا مع البطاريق
والقرود، فبتشتغل الطياره اخيرا. وبيكون الوقت ده اليكس محطوط على النار عشان الصيادين ياكلوه، ومعاهم الست العجوزه. بس بيوصل زوبا فبينزل ابنه وبيشوف هيعمل ايه، فبيقدر يرقص لحد ما كل الناس بتسقف له وبيقولوا الاسد ده موهوب. بتوصل الطياره في اللحظه دي، فبتاخد الاتنين وتطير بيهم لحد ما يقربوا من الجسر اللي موقف الميه ورا، فبتخبطه وبتجري الميه تاني. ويفضل واقف جولوريان عند البركان، وبيلاقي سمكه قرش جايه تجري عليهم عشان يبعد عنها ويوقعها في البركان. وبعدها يبص يلاقي الميه جايه عليهم، فبيقول انا صح، كنت عارف ان القرابين بتنفع. بتوصل الميه لكل الغابه، وبيلاقوا الحيوانات كلهم ان زوبا واليكس راجعين فيها، وبيعرفوا ان هم اللي انقذوهم. بيروح مكونجي يقول لاليكس انا عارف ان انت ساعدتني، بس انت برضو مش ينفع تبقى في القبيله عشان فشلت في التحدي. فبيقول له اليكس مش مهم، انا جايب لك هديه. وبيدوله شنطه الست العجوزه اللي جايه جري وراهم، واول ما تشوف الشنطه معاه بتجري عليه وتفضل تضربه لحد ما تقع منه العصايه. فبياخدها زوبا وبيقول من النهارده ورايح انا وابني هنبقى ملوك الغابه من جديد. بعد ما بيخلص الاحتفال بيروح اليكس عشان يروح يبارك جوازه مارتي على جلوريا. فبيقول بقى حلو قوي، احنا كده رجعنا كل حاجه زي ما كانت، فاضل بقى نحتفل عشان تتجمع كل الحيوانات ويقضيها رقص وتعيش الغابه كلها في سعاده. كده بقى بيخلص فيلمنا النهارده. اتمنى تكونوا استمتعتوا. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب للقناه عشان يوصلكوا كل جديد.